شو حلو من طبعا هاي هيجي على مود حواجبكم تبرز، واذا ما عندكم حواجب، حواجب اصطناعية. حبيبتي، الشوارب طولانات، مو مسوي خيط، فشوي هيك لازم تعدليهم. فدوة سوي حق حبيبتي، سوي حقك، حق الجرية. لا، سدي سنونك، طاح حظك، سدي. عاشت ايدك. والله طيبة الحمد. مطي شارب ازبري. فدوة حبيبي، بس اطلب منك طلب، وهاي الحمرة انا انطيني اياها اعلان، فالله يخليه يسوي لي اعلان الها. فدوة الله على. وهسه راح البسها البرقع مال العرس، لان هي محجبة. بعد عدل، بعد عدل، هيك تسويها. باعي على الكاميرا حبيبتي، شوفوا شلون cute طلعت. ان شاء الله تقدرون تجون المركز مالتي الجديد. طبعا هي كلش مستحية والعريس منتظرها، راح نسوي له مفاجأة. دقيقة حبيبتي، عريسنا، بس دقيقة، تفضل ويانا. غمض عينك عريسنا، غمض عينك، تفضل جوا، غمض عينك. طبعا هذا السناب احنا صورناه مو عبطا، لان كل بنيه ورا 12 بالليل سناباتها كلها عمليات تجميل وتعلم البنات. خرا، انت وجهك كوكو ارحم منك. بنات، رحمه لوالديكم، ورا 12 بالليل تصيرون خبيرات تجميل براسي، ترى انا ما اعرف اخلي مكياج زين. شفتي كوكو شلون ما كشتر ولا كافيه السؤال. العريس والعروسه هسه للسياره. تدلل تدلل.